ديالنا، كيف نتوما؟ لاباس؟ بخير؟ مزيانين؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير، احوال طيبه. اليوم ان شاء الله غنديروا معكم الحريره. اليوم ان شاء الله غنتجمعوا، غنديروا معكم الحريره، نتجمعوا عند عكوستي ان شاء الله. عندي هنايا مطيشه، عارفيني كنطيبها حنايا، الطريقة ديالنا، كل واحد كيفاش كيعمل طريقته. انا عندي هنايا مطيشه طيبتها وغادي طيب مطيشه وغنوريكم الطريقة ديالها وغادي نكمل معكم التفاصيل كاملة ديال الحريره ان شاء الله. لا غنطحنهم في ال Moulinex وغادي نرجع معكم. مطيشه باقا كطيب لي وغادي نرجع معكم. ودابا طحنت معكم ديك البصله والقزبر ومعدنوس وكرافس، وعملت هنايا طريفات ديال اللحيمه كانوا عندنا في الفريغو والحمص، وعن نمرق الكوكوط ديالي وغندير العطريه. ودابا ندوز معكم العطريه. عندي هنايا مغروفه ديال السكنجبر، ها هي مغروفه. غندير معكم غير نص مغروفه ديال ابزار، واحد شحال كيبغي يعمل. معكم مغروفه ديال كركم تتغدولي، مغروفه ديال الكركم، نزيد شوية. غندير نص مغرفه ديال التحميره، كاين اللي كيدير فيها كاين اللي ما كيديرهاش، انا كتعجبني كنعملها. ها هي وغندير النص ديال المغرفه ديال راس الحانوت، ها هي. غندير الملحة، ها نتوما ملحة مغروفه على حسب الذوق ديالنا وديالكم ديال كلشي. ديك الساعة ملي غندور الحريره غنقيس كيفاش نملحو ولا نزيدو ولا لا. وغندير شوية ديال الزيت، غير شوية حيت عندي فيها شوية ديال اللحم. صافي غنمرق الكوكوط ديالي وغنشد عليها ونرجع معكم ان شاء الله. مطيشه اللي كنت طيبتها دابا غادي نطحنها وغنديرها مع ديك القامة. ها نتوما طحناها، ها حنايا غنخوي ديك مطيشه اللي كنا طحناها، ها هي. وغنشدو الكوكوط ونرجعو معكم. وغنملحو الضمة ديال السمن، ها هي. غنشد على الكوكوط ديالنا. دابا خلطت كلشي، مطيشه اللي طيبتها من قبل بالقزبر معدنوس العطريه كاملة، غنشد على الكوكوط ان شاء الله ونرجعوا معكم. نتمنوا ان شاء الله تجينا الحريره مزيان. نديرو معكم الحريره بالبيتزا ان شاء الله يا ربي. انا هنايا عجنت العجينة ما شاركتش معكم، اللي سبق تفرج في الفيديو ديالي يعرف بان كنت سبق لي حطيت العجينة ديال البيتزا. عندي هنايا عملت جوج زلافات ديال طحين الفورص وزلافه ديال spécial وشوية ديال الخميره ديال العجينة وكاس ديال الزيت وشوية ديال الملحة وشوية مغرفه ديال السكر. صافي هادشي اللي عملت في العجينة. وهي العجينة الصراحة خمرت لي وخليتها داوت شوية. ومن دابا غنبدا نطلقها معاكم بعد ما طيب لي الحريره ونعدل الحشوه حتى هي. نعدل دابا معكم هاد العجينة نطيبها ونحيدها على جنب، وغتبقى لي الحشوه نشاركها معكم حتى هي، نشاركوا معكم العشاء ديالنا كيفاش غادي يدوز ان شاء الله يا ربي. ثم عندي هنايا الفلفله مقطعه خضراء، عندي هنايا فلفله صفراء وحمراء اللي كانت عندنا في فريغو، عندي هنايا بصله. هاد البيتزا ديالنا غنديروها بالثوم والكامبا ان شاء الله يا ربي. غادي نشحر هاد الشيء، نشحر الفلفله ونشحر البصله مع بعضياتهم ونرجع معكم ان شاء الله. طلق العجينة ديالي على هادشي، غندير ميني بيتزا، غنطلقهم بالمطلق، غنطلقهم صغيرين صغيرين وغنطيبهم. غنطيب العجينة عاد ندير على الفرماج يذوب في الفران وصافي. بقيت دابا غادي نطلق هاد العجينة ونرجع معكم. سمحوا لنا على هاد الصفاره كتصفر صح، نتوما عارفين الحريره كطيب لنا على هاد الشكل. وغادي نشوكها شوية بالمتشك ونبدا نطيب. ها انا ملي قلت كنبشوك بالفرشيطه كلشي مع بعضياتو. ها نتوما خلطت البصله عاودت شوية وعملت مع الفلفله حمراء وصفراء وخضراء، غنخلط كلشي مع بعضياتو. ها نتوما يتشحر هادشي ونرجع للعجينه ديالي. انا بديت كنطيب الصراحة باش تعرفوا العجينة ديالكم ناجحة. ها نتوما كتطلق ديك الفقاعات. هانتوما، ودابا نبقى نطيبهم بهذا الشكل. صافي، ونرجع معكم ان شاء الله. المطيشه ديالنا ان شاء الله تجينا يا سلام مع هذا البرد. ولي بلايين هانتوما الطياب ديالهم كيف كيجي. ودابا درتهم واحد النيدل ونغطي عليهم بهذا الشكل، من اللي غنطيبو بقى نغطيه وتنسالي ان شاء الله. ديالنا الصراحة الاقامة ديالنا يا طايبه، الحمص يا طايبه، حمص طايبه غزاله. ودابا غادي ندوروها، نعمل الماء يطيب شوية، وغادي نقلب هاد الطنجره اللي عندي ور فيها، عندي فيها الماء. هاد الاقامة هذه اللي عندي هنايا غنقلبها بهاد الطنجره هذه ان شاء الله يا ربي. ندورو فيها الحريره. حنا قلبنا ديك الاقامة، ودابا نعمروها بالماء ونقول لكم باش غندوروها. دابا وصلت طيبت الخبز كاملة، ودابا بقيت كنعمل la sauce من فوق بهذا الشكل، وغادي نعدلها بعد ما توجد معنا الحريره. كاين على ديك التركية وسيبقي وعلى واخا. ودابا غادي ندير لهم هاد، انا خلطت كلشي مع بعضياتو صراحة، كل واحد كيفاش كيعمل. حنايا نخلطو كلشي مع بعضياتهم. نعمل هاد الفلفله هي الاولانية، عملت sauce، دابا عملت فلفله هانتوما هاد الشكل، والبصله عندي، ندير كلشي على هاد الشكل صافي. ندير الطون هانتوما، الطون هنايا هانتوما، ندير شوية شوية حيت عندنا حنايا كمية كبيرة بزاف بينا تبارك الله. يا صافي غنديرو هذا شوية صافي، غنديرو هاد البابا هيدا جوجات في الشكل. ندير شوية الزيتون، زيتون اللي كيبغي شي ما يديروشي. وصافي غنكمل هاد الكمية كاملة ونرجع معكم نكون عند الجبن ان شاء الله. هي البيتزا ديالي دابا عملت فيها الجبن من فوق، ودوك الزويتنات، شوية ديال maïs هانتوما، وشوية بعد ما ندوروا الحريره غنخليوها وغنخشوها في الفران يذوب غير الفرماج، حيت عندي كلشي طايب يذوب غير الفرماج. وغادي نرجع معكم هانتوما. دابا عندنا هنايا الطحين ال force، الطحين الرطب، درنا معاه مغرفه ديال طاسه ديال الصلصه مطيشه هانتوما. غادي نطحنوا هادشي في هاد ال hachoir، طحنوه مزيان، وهذا اللي غادي نخلطوا به الحريره ان شاء الله. هانتوما عندي هنا الطحين، وعندنا هنايا مطيشه عايشه هنايا، كتجي صراحة الحريره كتجي واعرة، كتجي حامرة. وهانتوما نطحنوا هادشي وما يكون ندور الحريره نشاركها معكم. غادي ندور الحريره هانتوما بهاد الطحين اللي عندي هنايا، ومطيشه عندي فيها كلشي، وغندور الحريره هانتوما. ودابا حنايا خويت داك الطحين في الحريره هانتوما. الحريره ديالنا الصراحة كيفاش جات. ودابا غادي ندير عندي هنايا شوية ديال المحمصه والشعريه، ها هي ناخويها، حركو حرك وقع هانتوما، ونخليه يطبخ هادشي مع بعضياتو. وغندير البيض، وغنزيد واحد المغرفه ديال مطيشه، حيت حنا جاتنا شوية ما جاتش حامر بزاف، حنا كنبغيوها تكون حامرة شوية. هانتوما ونرجعو معكم. ها هي الحريره ديالنا وجدات هانتوما كيفاش جات، مثلا واحد جوج بيضات، كاين اللي كتعجبو بالبيض، كاين اللي ما كيعجبوش البيض. حنا هنايا كلشي كتعجبو بالبيض. هانتوما الحريره ديالنا. ودابا طيبنا البيتزا ديالنا ونتعشاو ان شاء الله. الحريره ديالنا وجدات هانتوما، ها هي الحريره ديالنا. غنسبقوا العواول مع حنا تبارك الله بزاف بينا، عاد ناكلو حنا ان شاء الله. ها هي البيتزا ديالنا حتى هي واجدة، ها هي دخلتها الفران، درت ديك فرماج هانتوما. هانتوما ها هي البيتزا ديالنا والحريره ديالنا. بسلامة عليكم، الى فيديو اخر ان شاء الله، ونتمنىكم تقبلوا الفيديوهات ديالنا. بسلامة عليكم.